بعد ذهاب نيمار من البارسا. العكس هو الذي حدث، فريق برشلونة لحد الآن منذ بداية الموسم لم يخسر أي مباراة لحد الآن. Parce que عندهم un très bon entraîneur وحده اللي جا المدرب وسقم لهم كيفاش يدافعوا، خاطرش كنا زمان العام اللي فات كنا دائما نتكلموا الضعف تاع البارسا هي كان الدفاع، خاطرش كاع يهاجموا يخليوا les espaces كبار ويسجلوا لهم بزاف ب les contres. Non، المدرب هذا يلعب avec les quatre défenseurs، les quatre milieux terrain، bien que يطلعوا les arrières latéraux، بصح les milieux terrain يقعدوا، كي يطلعوا الاخرين الاخرين يعاودوا يقعدوا، c'est-à-dire وكي يديفونديو à 8 et parfois même البارح شفنا ميسي défenda وجاب البالون وكلش. هل هي رسالة من ميسي بانه احسن لاعب في العالم؟ يا رضوان تقيموا لك يا مازال تكلموا على احسن لاعب في العالم. هذا هو الحوار اللي راه يمشي. تقوموا لكم رضوان إيه البالونات هادو اللي حبوا يمدوا ويزيدوا يمدوا. اما بالونات les ballons البالون ايه، ميسي احسن لاعب في العالم، حبيت لما الان ميسي ومن بعد هذيك بدا يقول deux شكون فلان وفلان وال trois وال quatre وال 10، بصح ميسي ما تزيدش تهضر عليه. محمد قاسي سعيد ما يوافقكش؟ لا يوافقني، sinon ما لعبش كره وما يلعبش بالون، لا دا يروح فيها، parce que اللي يعرف كره القدم ميسي احسن لاعب في العالم، لو جاي يلعب في ما نعرف اي بلاد احسن لاعب في الباب. محمد توافق؟ سيد. Pour le taquiner، pour le taquiner، قولي ما نوافقش.